السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا في هذا الدرس الجديد من سلسلة دروس الميكروسوفت وورد للمبتدئين. سنقوم من خلاله بإجراء بعض التعديلات البسيطة على النص كما هو مبين على الشاشة. ابقوا معنا. كما كتلاحظوا معنا هنا التكست ديجا معدل، غنحاولوا نحيدو عليه جميع لي موديفيكاسيون دو لا ميزون فورم ونعاودوها من جديد. نسيليكسيوني هاد لابارتي باغ اكزومبل ونمشي سيغ اكوي ونكليكي على هاد reproduire la mise en forme. On sélectionne le texte tout entier jusqu'au bas. نعاود نسيليكسيوني واحد لوغو ونكليكي على reproduire ونسيليكسيوني هاد لابارتي. نحيدو ليماج، sélectionner, نستعمل لا توش شيفت ونمشي سيغ اكوي ونضو اغوش. بالنسبة لهادو ندير باك سبيس وهادي لا توش حتى هي اون اريير. étymologie نديرها عادية. وبالنسبة لهاد لو باراغراف نانيلي لها لو غوتري ديالها سيغ باراغراف نرد هذا زيرو. كما كتلاحظوا معنا دابا التكست بحال يلاه كتبناه من جديد. عاد غنحدثو عليه لي ميزون فورم. اول حاجه نديروها قبل ما نبداو لا موديفيكاسيون ديال التكست، نديرو واحد المراجعه بسيطه كونسيرنون لاجو نتاع لونتيت. كليكي في لا زون نتاع لونتيت ونمشي سيغ انسيرسيون وندير هنا اون-تيت وندير موديفي لونتيت. هنا يمكن لي نكليكي على هاد ليماج نسيبريميها ونديرها سي بحال غنأجوتيها من جديد. كنمشيو سيغ انسيرسيون ونديرو ايماج. ليماج ديجا عندنا في لو بيسي هي اون-تيت او انسيرسيون. et la même chose لا بغيت نمشي لونتيت با نكليكي عاوتاني سيغ انسيرسيون ونمشي سيغ pied de page وندير modifier le pied de page. La même chose هي l'image je supprime ونأجوتيها من جديد insertion image. هنا كنختار l'image déjà modifiée en tête A. en arrière. Cliquez tout simplement à l'intérieur وغيتاكتيفالي لو تكست. اما الان نبداو التعديلات نتاع لا ميزون فورم. نسيليكسيوني هاد لو تكست سيغ اكوي سوليني. هاد لو تكست نديرو او سونتر سيغ اكوي نكليكي على او سونتر نكبرلو لا طاي ديالو جو سيليكسيون نمشي سيغ اكوي tout le temps cliquer على la taille 16 par exemple. Soulignement يمكن لي نسوليني بهاد لا ميثود اولا نكليكي على كونترول اي كونترول اي نوتو اون غراب باغ اكزومبل نكليكي على جي اولا ندير كونترول جي. لا بغيت مثلا نوتو ايطاليك نكليكي هنا ونكليكي على اي اولا نكليكي على كونترول اي ويولي اوتوماتيكمون ايطاليك. اما بالنسبه لو بروميير باراغراف نديكالي لا بروميير لين نكليكي بوطون دروا ونديرو باراغراف و سير باراغراف نزيد هاد لا فالور 1 سنتيم باغ اكزومبل وتكون هنا بروميير لين. لا ميم شوز بالنسبه لوطخ باراغراف كليكي بوطون دروا باراغراف ونديكالي هاد لا فالور صافا اذا 1 سنتيم. الا بغيت ندير باغ اكزومبل لانفيرس نكليكي بوطون دروا وندير باراغراف وهنا نغير لا فالور ا سسبوندي وندير اوكي. الحالة اللي عندنا في هاد ليكزومبل اللي هي بروميير لين اوكي. بالنسبة لهاد لي لتر نسيليكسيوني هاد لا لتر
إلا كانت لا سيليكسيون تري بريسيس يمكن لي نستعمل الكلافي شيفت و لي توش دو ديريكسيون توش droite نكليكي من بعد بوطون droit و ندير بوليس ندير لا exposant و augmenter la taille à 18. ok sélectionner à nouveau يمكن لي نستعمل ديك لا ميثود او لا نسيليكسيونيها ونمشي sur accueil sur accueil يمكن لي نكليكي على البوطون اللي هي exposant. لاحظوا لو تكست صغير في هذه الحالة نكبر لا طاي تو سامبلومون من هنا à 18. اما بالنسبة لهاد لو مو ايتيمولوجي بالنسبة ل اكسون غراب ولا اكسون ايغي كاينة عندنا في الكلافي، اما بالنسبة فاش كتكون ماجيسكول ما كايناش، يمكننا نستعملوها بليكوداسكي او بهاد الطريقة. نسيليكسيوني وندير انسيرسيون سير انسيرسيون نمشي للسامبول وغنقلب عليها. انا ما لقيتهاش في هاد لا سيليكسيون ندير اوترو سامبول غتافيشا هاد لاباط ونقلب عليها هنا غنلقى باغ اكزومبل هادي فورسيمون غتكون باغمي هاد الجروب نتاع لي كاركتير. ندير انسيري اي جو فيرم هنا انسيريت 2. هنا بالنسبة لهاد التكست ايتيمولوجي بالنسبة لهاد لو مو سيليكسيونيه انوفو ونكليكي بوطون دروا وندير له بوليس وندير هنا في هاد الحالة انديس ونغير لا طاي ديالو ا 18. اوكي نغيرو له لو ستيل لونغا نسيليكسيونيه سور اكوي نكليكي على جي او لا نكليكي على الكلافيي كنترول جي. اما بالنسبة لهاد لاتوش كنديروها انطلاقا من لاتوش 3 اللي كتكون اون با دي توش دو فونكسيونمون. بور كوتي انفيرس يمكن لي هنا لا ميم شوز كنستعمل توش 3 يعني لاحظوا ولا عطاتني لوفيرتور و كابريت لا فيرميتور غيكون ديجا هاد لا بار كي كلينيوت تكون جيست اتاشي او مو ونكليكي على 3 وتعطيني لا فيرميتور. اما بالنسبه للباراغراف اون با الا بغينا نغيدوي لها لا لارجور ديالها نسيليكسيونيوها ويمكننا نستعملو لا ميثود مانيوال انطلاقا من لا ريغل. اذا غنمشي للافيشاج باش افيشي لا ريغل ويمكن لي ناخد هاد البيس و نبيفوتيه فيغ لا غوش. يمكننا ايضا نكليكيو بوطون دروا نديرو باراغراف و سير باراغراف نغيرو ابري لو تكست قد ما كتاوغمونتي ولا كديميني لا فالور او فيغ ا ميزور كيوقعو دي موديفيكاسيون او نيفو دو سو باراغراف. نديرو اوكي. اما الان بقالنا هاد الحيز بغينا ناجوتيو فيه واحد ليماج ديسكريبتيف. عندنا ليماج ديجا انغوجيستري سور لورديناتور. هنا نكليكي مثلا هنا في اي موضع ما كاينش مشكل وندير انسيرسيون سور انسيرسيون ناخد ايماج ونمشي هنا نقلب على ليماج ديالي. هي ليماج ايسي انسيري. اذا كما كنلاحظوا هنا ليماج تافيشات ديغيور لو تكست. باش نافيشي هادو غنكليكي عليها تو سامبلومون ونمشي سور فورما. سور فورما غنمشي لونفويي على لين اوتوماتيكمون وندير devant le texte. دابا يمكن لي نبيفوتيها en utilisant la souris. يمكن لي نغير لها لي ديمونسيون en cliquant sur la touche shift. إذا إلى هنا نأتي إلى نهاية هذا الدرس. دمتم في أمان الله وإلى اللقاء في الدرس القادم إن شاء الله.